كنت غادي لبن سليمان انا وناس سلامتيين، وواحد خشى لينا راسو في الطوموبيل، هذه خدمته، جالس حدا ال péage ديال ال péage ديال بن سليمان. راه كلشي دابا كاين في الكاميرا. وملي خشى راسو في الطوموبيل قلت لي: اش كدير؟ دفع ليه. هو يقول لي كلام خانز، كلام كيأنتنا حنا، بلا ما نقولوا على هذا كلام كيأنتنا حنا وكيردنا حنا بحال هذوك خنت مشكل. خرجت ليه، ضارت مع الاول، هرب، الاخر بغى يريزيستي معايا، فرقعته. كذب عليك؟ اواه. كيدخل ليه ودخل ليه. Ah oui، كندخل ليه وكندخل ليه، شديته. شديته، درته في الطوموبيل ديال النجده، راه كلشي كاين في الكاميرات. وشديته بقوة القانون، تطبيق المادة 76 من قانون المسطره الجنائيه، لانه هو مغامر. باش يجي يتضارب معاك، تنزل ويجي يتضارب معاك، اذا دخلت في المادة 76 من قانون المسطره الجنائيه. وشديته وجاو الشيفورات، هما كانوا جوج تما وصحابهم غير في واحد في الضفة الاخرى. في الجبيل ديال ال péage ديال طريق بن سليمان. في الجبيل تما بداو كيطلوا بزاف. اش داروا الشيفورات؟ وقفوا الكاميوات ديالهم، خصوصا واحد عرفني، ونزلوا بالزراوط. بقاوني انا صافي، شديتو، ميتريزيتو وهذا، وجا مول النجده، طلعتو للنجده. كنتسنى الدرك الملكي، فعلا عيط هذا القانون. جاو الدرك الملكي. كلشي داروا خدمتهم، كلشي هو هذاك، هذه هذه هذه. فين ما كانتش الخدمه. بدا كي يبكي عليا في الطوموبيل: انا وجيعان وانا مسكين وانا من واحد الدوله، انا كذا انا كذا. قلت له: علاش عنيف وعلاش كديروا هذه الحالة هذه للناس؟ تصور مراة حامله، مراة بوحده في الطوموبيل، مراة حاطه شي sac، هذا غادي يعقل عليها. عندك l'identité ديالو، عارف انت شكون، دخل بالفيزا، دخل من الباب، لا دخل من الشرجم. وهذا يسري على الجميع كيف ما كان، كيف ما كان هذا. المهم انا ملي ترخيت ليه وداك الشيء، هو يشعل معايا. Ah oui، كان ضربك؟ اه، انا كنتحمل. ملي شعل معايا كان بغى يدوخني باش يهرب. ساعات انا ما دختش ليه وكملت عليه حتى نتاتل وكتفناه. والمهم جاو الدرك الملكي، داروا لي ال menottes، الله يعاون، دينا. عرفتي المفاجاة شنو هي؟ شنو هي المفاجاه؟ اللي تنقولها وتنقولها للسيد النائب رئيس محكمة النقض، النائب العام للمملكه. ما عنده تا ورقة ياك؟ وانا ضغط، انا كنت ما غندير لا certificat لا والو، ضغط علي ضغطا ومشيت درت certificat médical. اطلق سراحه السي الشريف، ويقول السمية اللي بغى ويدير اللي بغى، اطلق سراحه. بعد المحكمه؟ بعد الاستشارة اطلق سراحه. وراني كنشك هاد قلنيش هذا راه خرج لنا العجب. اطلق سراحه والمحضر راه كاين، والسيد الوكيل الملك لدى محكمة بن سليمان راه عنده الملف. gendarmerie ما يشتوش عندهم، راه غادي يصيفطوا. فينا هو دابا؟ يلا فينا هو؟ عيا ضابط شرطه قضائية ما يشرح، عيا ما هذا، لا، اطلق سراحه. واش هذه كيدار؟ واش هاد المسائل كدار؟ واش باقي غادي الناس غادي تدير؟ انا بالنسبة ليا هذاك ولا هذيك اللي تسبات في اطلاق السراح ديالو ذاك النهار شاف حاله، باقي يرجع لك؟ ما يرجعش. شكون هو؟ وانا قلت للدركيين بان l'identité ديالو نجيبها لكم، نتصل بالاصدقاء ديالي ويهضروا معاه باللغه. قال لك من مالي، غادي نعيط على الصديق ديالي من مالي وغادي يدوي معاه في التليفون، غادي يعيق به بلا راه ماشي من مالي. ومن اللي غادي نعيقوا به راه تما غادي نوصلوا حتى نجيبوا l'identité ديالو بالزمن، غادي يقولها ملي تجبد الدولة ديالو ويعيط ليه السيد يدوي معاه. اطلق سراحه الشريف. انا كنصبر، ما عنديش مشكل، ولكن اشنو بغيتوني يجي يسب فيا وفي داري، وبغيتوني ما ننزلش نحاول نشدو بالتي هي احسن ويتضارب معايا وما نخليش ضاربوه؟ اشنو هو الضبط؟ هو توقيف الشخص بشتى الوسائل حتى الامتثال. لذلك يشوفوا حل هذا الشيء، لذلك يشوفوا حل هذا الشيء. السيد وكيل الملك راه الملف عنده ديال هاد ديالي انا، جابوا الكاميرات وجابوا كل شيء، وهذا راه كل شيء باين.